بسم الله البنات، مرحبا بكم عند العملاق البلاستيك. شوفوا اليوم ندير لكم جولة على العروض اللي كاينه غدوه صباح. اليوم تقريبا الفيديو هذا مختص غير في البلاستيك. كاين حوايج ب 10، ب 20، ب 70، ب 60، عروض 3 pièces ب 25، حوايج ارض، يعني اسعار ارض. دوك تشوفوا الفيديو الاخير. مرحبا بكم. العملاق البلاستيك راه في العلمه، في ال en face الطريق تاع السكة الحديديه، قريب من مستشفى العلمه. الاخر من الناس يقيدكم، سقسيو عن عملاق بلاستيك يفيدكم. مرحبا بكم، نبيع مباشرة في المحل. دوك نبدا لكم بالعروض بالحاجه، يعني اهم العروض اللي فيها ال solde. اول عرض نبداو به عند جابوني، نبداو بالطوابل، puisque جاب لكم حوايج pique-nique، حوايج ربيع، حوايج الصيف. اللي حابة دير طابله في حوشها، في بالكونها، كي تعود خارجه pique-nique. شوفوا الطوابل هادو ال prix تاعهم 110، هادو راهم ب 110. والكرسي هكذا في ال simple الواحد ب 20000، والكرسي اللي يجي imprimé هكذا ب 25000. وتشريو اللون اللي حبيتو، كاين ال quantité، كاين les modèles. طوابل ثاني كاين les modèles، كاين هكذا، كاين في البيج، كاين اللي فيها ال marron، وكاين الطابله اللي رجليها croisées، سما تجي صحيحه اكثر، يعني سما هذه solide اكثر، ما تحركش اكثر واكثر. هذه ب 150 والاخرى ب 110. والكراسه كيف كيف، simple ب 20، والكرسي اللي فيه imprimé مرسوم ب 25. وكاينه الطابله هذه اللي تطبق، انا هذه عجبتني كي تطبق، هذه rond هكذا كما كنت تشوف فيها ورجعت تطبقوا. هذه راهي promotion غير ب 75 برك، هذه راهي ب 75. شوفوا كيفاش تطبق هكذا، راهي مطبقه هكذا. هذه راهي promotion ب 75، وفيها les couleurs، ما كاينش غير ال marron، كاين في ال gris، كاين les couleurs الداخل، gris و beige و marron. وال prix تاعها راه promotion ب 75 برك. تحتاجوها سواء في الدار، سواء في الحوش، سواء في ال pique-nique اللي يخرجوا في الربيع، تديوها معاكم في الطوموبيل، puisque تطبق تعاودوا تحلوها عادي. سلة الخضرة هذه راهي promotion، هذو 3 ب50. شوفوا سما ثلاث طوابق، طابق زوج ثلاثة، يجيو هكذا ثلاثة مع بعضهم، تشريهم غير ب50 الف فقط. هذه الثانية راهي promotion، كاينة كمية كبيرة. اللي حابة تشري سلة خضرة تاع ثلاث طوابق ب50 الف مرحبا بها. ايضا داير عرض les porte-manger هذو الكبار، خلاص كبار بزاف، حجم كبير. هذو ال prix تاعهم كانوا ب 160، في ال promotion راهم ب 90 الف فقط، حجم كبير بزاف. واللي حابة اقل منهم صغيرة شوي، هاي الصغيرة شوي راهي رجعت ب 50، والكبيرة خلاص اكبر حجم راهي ب 90. ها فيها les couleurs و les modèles، بصح هي كبيرة يعني تفرس، سواء تخبي فيها القش، سواء الالعاب، سواء ذاك، تفرس تفرس ضخمة يعني. كاين ب 90 وكاين ب 50. هم طوابل اللي قلت لكم، كاين في البيج، في ال marron، في ال gris. طوابل ثاني تاع 110 هم كاينين، تاع 150، سما كاين ب 75 وكاين ب 110 وكاين ب 150. هاي هذه اللي نعت لكم 75، شوفوا واش باهيه. وكاين ثاني porte-manger ال gris، هذو حجم متوسط، هذو راهم promotion ب 50. كاين الموديل هذاك ولا ب 45 ولا 40، ما نسيت، ما لقيت شكون نسقسي لكم. المهم ها هذو راهم promotion، ما شفيتش يا 40 يا 45، هايلين ثاني. ها بالروان تاعهم تقدروا تخبيهم في البلايص كيما حبيتو. وكاين موديل قل منه رجع ب 35، هذا الموديل الصغير هذا رجع غير ب 35. بسما كاين ب 35، كاين ب 45 وكاين ب 50. كاين glacière هكذا حجم كبير تاع فردي بلاستيك، خرج موديل تاع glacière يهبل، حجم كبير كان 250 رجع ب 200، والحجم الصغير كان ب 150 رجع ب 100. سما الصغار راهم ب 100 والكبار راهم 200. ايضا داير هكذا ثاني طباس هادو تاع بلاستيك ولا بلاطو هكذا يليق طاكوس، تقديمات، قهوة ولا. هادو راه promotion plastique نيلو برك، هادو راهم ب 5000. غدوه صباح ان شاء الله تلقاهم عند جابوني غير ب 5000. ها كاين في ال gris، في ال marron، انواع بزاف تاع طباسه هكذا، هادو راهم ب 5000. ايضا الموديل تاع les porte-manger هادو المتوسطين، هادو ثاني راهم ب 50، كاين في ال rose، كاين في ال vert، كاين انواع بزاف تاع les porte-manger راهم promotion. راهو حاطهم برا، كي تجيو سقسيو فقط، قولوا له نعطيكم تاع 50، تاع 40، تاع 30 ولا تاع 90 الكبار خلاص. شوفوا ثاني فيهم les couleurs، هادو راهم ب50. كاين ايضا السلة هذه، شوف حجم كبير، هذه راهي ب25 الف، جاية في ال gris هكذا بلاستيك. ها كاين ثاني برومو هكذا بدون ومعاه البالا ومعاه الطاس هكذا هكذا على بعضهم، راهم promotion ب20 الف، بدون 3 pièces ب20. ها كاين في ال vert، كاين في ال gris، كاين ثاني سلل الجيب، انواع بزاف. كاين هذه تاع فراش المغارف منظمه. ثاني تاع ال glacière هذا حجم كبير، هذا كانوا يديروا 300، من غدوه ان شاء الله راهم promotion 250. راهم فيهم les couleurs، كاين ال gris، كاين الروج، كاين ال bleu، كاين الالوان فيهم. عنده بزاف انواع تاع les porte-manger و glacière راهم promotion. يعني هادو تحتاجوهم في pique-nique، يجيو ست كيسان وست فراش، ست مغارف، ستة ستة من كلش. هادو راهم ب50 الف، يصلحوا الخرجات. هادو تاع بلاستيك هادو راهم 50 الف، كاين غير في ال vert. الطابوريات هادو ثاني، اللي حابة تقضي طابوريات للدار، هادو راهم غادي ب50. ايضا كاين عروض بلاستيك، قال لكم جابوني السلة الكبيرة هذه راهي promotion ب50. والطابوريات هذا الموديل تاع الايفون هذا صغير فيه التفاحة المعضوضه هذا، هذا زوج ب25، والموديل اللي اكثر منه شوي كبير عليه هذو راهم زوج ب30. وهذو؟ زوج ب 25، زوج ب 15. سما نشري زوج من الصغار نسلك 15، نشري زوج من الكبار ب 25. احسنت. ها هو العرض تاع البلاستيك. سما الفيديو تاع اليوم البنات راه مخصص غير ال plastique، même البادن، les porte-manger، وكاين كل خير. وشنو ما صورنا لكمش كلش كاين. شوفوا هذا واش مليح، هبل هذا، يهبل مقدر وباهي. هذا زوج ب 15 فقط. ها اللي كرهت من بدنها وذاك، ها هم bon prix، زوج ب 15 يشعلوا. كاين بلاستيك، دخلوا سلعه كبيرة تاع بلاستيك. البدن اللي قلت لكم 3 pièces ب 50,000. المهم يعني اليوم السلعة l'arrivage جديد، ال solde تاع غدوه. فو 3 pièces حجم صغير، هادو تحبوا ديروهم منظمين، يعني سواء الخضرة سواء الفاكهة سواء ما بيش، كل وحده كيفاش تبراتيكيهم. même عندكم les pièces هذوك تاع كيما نقول لكم تاع رجالكم، الحدايد هذوك تنظموا فيهم، يعني ملاح هذو التنظيم. 3 pièces هذو غير ب 20 في حجم صغير، والحجم متوسط 3 pièces هكذا يجي سله complet غير ب 30، وهكذا حجم كبير 3 pièces غير ب 50. سما كاين ب 50، كاين ب 30، وكاين ب 20، وكاين بزاف حوايج بلاستيك ما تصوروش. لا غالب اليوم الغاشي شوي في المحل والضغط والحس، ما قدرتش نصور لكم à l'aise، mais حاولت ندير لكم يعني شغل عينه عينه على البرومو اللي كاينه خصوصا في البلاستيك.